والسلام عليكم، معكم حمود في قناة عراقي جيمنج. ورجعنا لكم فيديو ان شاء الله يعجبكم. اليوم شباب ان شاء الله راح نكمل سلسلة ماينكرافت، الحلقة الثانية. وطبعا عفتها، تركتها السلسلة، يمكن الحلقة الأولى تركتها صار لي أكثر من شهر، عمود يعني كانت قناة بعدها جديدة، وإن شاء الله هسه انطلبت مني هواي، فهسه بديت استمر بيها. طبعا مثل ما تشوفون وسعت البيت، اذا تشوفون كبرته اكبر، وحتى اذا تشوفون يعني من داخل سويت هاي هنا هذني الفرن او غرفة الفرن، وهنا ال craft، وهنا غرفة النوم والصندوق. وطبعا وراي كواليس انا طبعا اخذت شغلات بسيطة، يعني فتت كهوف او اشياء بسيطة. اخذت iron، صار عندي iron، وراح اخلي ال iron حتى اسوي درع من iron. فخلينا نشوف، يمكن اعتقد يحتاج 8 حبات iron حتى نقدر نسوي درع iron. وطبعا شباب هاي نزلت بالتحديث الجديد، الحلو بيها اعتقد انا لا اعرفه انه نخلي الدرع عليها. فخلينا نسوي الدرع ونشوف اذا مثل تحديث يعني صدق اذا خلي هاي، فنشوف احنا نخليه يكمل الدرع ونشوف. وطبعا شباب مثل ما تشوفون هذا المكان حلو، يعني اعتقد اذا اسوي بيتي هنا احلى يكون. صار هسه عندنا 5 حبات iron، باقي يمكن 8، مو خلينا نتأكد. ايه شباب 8 حتى نقدر نسوي درع iron، فننتظر. فخلنا ناكل اندمنا بدا ينقص. وطبعا شباب خلينا نطول المكان ونوره، لان حتى الزومبي ما يرسبنون، لان اذا تنور المكان الزومبي قليل يرسبن او يمكن ما يرسبن. فخلي ننوره شوية. وشباب شكرا على الدعم المستمر لنا بالقناة، وما بقى شو راح نوصل 500 مشترك يمكن باسبوعين او اقل يمكن. المهم شباب شكرا لدعمكم، ودائما لا تنسوا تعلقون التعليقات الحلوة منكم. وطبعا هواي طلبوا من عندنا تحديات او مقالب وان شاء الله نسويها، بس والله يعني عندنا امتحانات او دوام، فما نقدر ننزل كل يومية فيديو مثل قبل. ان شاء الله بالعطلة نقدر ننزل لكم كل يوم فيديو. طبعا هذا الساحر هسه وخرت منه ساحر شباب، هذا طبعا بضربة واحدة يموتني، فاحسن ما اتقرب له. يمكن ال iron اعتقد صار، ما ادري والله، خلينا نشوف. اي صار ال iron. خلينا نسوي درع iron. سوينا درع iron و سوينا درع iron. فخلنا نخلي لو نجرب هنا اعتقد نشوف، بس خلنا نشوف الساحر بعده لو راح. طبعا شباب الساحر هم زين راح، فخلينا نخلي الدرع هنا نشوف صدق لو لا. خلينا نجرب. هاي القبعة وهذا اللي يمكن الصدر، فخلينا نشوف. ها شباب شوفوا صار. طبعا شباب هاي كلش حلوة الفيكة الجديدة بماينكرافت، كلش حلوة هاي الشغلة. حبيتها اني، حتى طريقة اسهل اذا تريد يعني تلبس درع او هاي اسهل. و باع شباب هسه انا بمنطقتي مدى يرسبنون هواي زومبي. هسه مثل ما تشوفون هنا ماكو زومبي، لان شنو نورت المكان، لان ما يقدر يرسبن زومبي. فهذا شيء حلو بماينكرافت. وان شاء الله شباب اذا تريدون استمر بالسلسلة وما اقطعها، كتبوا لي بالتعليقات، لان انا شفت بالحلقة الاولى. صح دعم هواي، بس يعني ما شفت انه احد قال لي استمر بالسلسلة وهيك شي. فاذا تريدون استمر كتبوا لي بالتعليقات، واذا ما تريدون هم كتبوا لي بالتعليقات حتى اشوف انزل لكم ولا لا. وشباب ان شاء الله كل خميس، او هو كل خميس او جمعة او مثلا سبت، ان شاء الله راح انزل تحدي ومقلب. بس شنو، اريد يعني الدعم متواصل اللي حتى اسوي المقالب والتحديات. كتبوا لي بالتعليقات اذا تريد تحديات ومقالب. شباب هذا طبعا كهف مثل ما تشوفون من بيتي، اعتقد يعني انا راح اسده، لان ما اعتقد انه اكو بي شي. فخلنا نشوف، ندخل له ونشوف اذا اكو بي شي. باع شباب، يمكن بس اعتقد فحم اكو. خلنا ناخذ شوية، ولو ما نحتاج احنا طبعا فحم عندنا هواي. فخلنا نشوف. اي شباب شوفوا، ماكو شي، فاعتقد راح اسده، لان فوق راح ابدي بناء البيت. فنشوف اذا تحبون هذا المكان ثبتون، هم كتبوا لي بالتعليقات. بس اذا تريدون يعني اهم شي اذا استمر بالسلسلة كتبوا لي. وشباب ذاك enderman اذا شفتوه دا تشوفوه اعتقد، ايه شباب ذاك enderman. ال enderman طبعا بس باع على وجهه قبل يجيني، فاحسن اذا تريد تسوي باع بالقاع وامشي، اذا صار بصفك ما يقدر اسوي لك شي. هي هاي احسن طريقة حتى توخر او تفلت من ال enderman. فشباب انا اعتقد لو نبدي شوية ولو نسوي مزرعة اذا نسوي، فنشوف اذا نسوي مزرعة. اي شباب خلينا نسوي مزرعة احسن، بس قبلها خلينا نسوي لهذا اللي يحرث من المهم هذا، اي هذا اللي مال طين. المهم هو هذا منه نقدر نسوي المزرعة، فنحتاجه. ونحتاج طبعا بعد سطل ماء، سطل ماي او ماء نحتاجه حتى نخليه بالمزرعة. لازم عندي iron اعتقد 3، وانا هسه عندي وحدة، فلو اروح ادور على iron من الكهوف اليمي. فاول شي بس خلينا نجمع شوية طين حتى نقدر نسوي من الطين مزرعة مؤقتة وبسيطة حتى شوية تمشي امورنا، وراها نبدي اكثر واكثر بالسلسلة ونتطور يعني اكثر. وحتى اذا تريدون اسوي لكم مزرعة الكترونية واحسن واسرع، خلنا نشوف يعني احسن واسرع تنطي الانتاج مثلا. فخلنا نشوف شباب، نبدي شوية شوية نسوي الاساس، نسوي الاساس مال المزرعة. فإي اعتقد هذا كافي الاساس هنا. خلينا نكبر بالنص حتى نقدر نخلي المي. وخلصنا هسه. طبعا شباب اعتقد نحتاج، لازم احتاج اعتقد سطل ماء. اعتقد اروح ادور على iron، خل ادور على iron حتى نقدر نسوي سطل مي. فاعتقد هنا اكو كهف نقدر ناخذ منه iron. لا هذا كهف كلش ما بيه مسدود. خلينا نشوف الكهف الثاني. طبعا المنطقة عبارة عن كهوف. طبعا ايه هذا iron، خلنا ناخذه. خلنا اثنين، خلنا ناخذهن. هناك iron، بس اعتقد ذاك skeleton. يلا خل اخذه، بس يمكن يضربني. شوفوا شباب، ضربني. المهم انا اخذته، فخلنا نطلع منه ونرجع. طبعا شباب، هذا ال block نزل بالتحديث الجديد بماينكرافت، واعتقد هذا ال block مال بوابة الاندرمان اعتقد، عفوا، بوابة النذر. خلينا نشوف. فصار عندي هسه 3 block iron. اروح احولهن iron حتى اقدر اسوي سطل مي. فخلينا نشوف هذني ال iron. هاي وحدة، وننتظر تصير الثانية حتى نقدر نسوي السطل المي. اعتقد هاي الثالثة، ويمكن هي 3، لا بس اكثر، انا اعتقد يعني متأكد 3. فخلينا نشوف، يا رب 3. اوه شباب، طلعت 3، سوينا منها. وطبعا نحتاج احنا اكثر من وحدة حتى نسوي صح، بس يلا يعني مؤقتا لان نمشي امورنا. خلينا ناخذ شوية ماي، خلينا نروح من ذيك الجهة اسرع يمكن واقرب. فخلنا ناخذ شوية شباب فحمكو. شباب شوفوا iron، وين شلون اكو هنا iron؟ انا اعرف ال iron موجود بالكهوف. فشوفوا ايش قد iron طلع لي جوا المي. خلنا ناخذه لان ال iron يفيدنا، كل شيء يفيدنا بالاسلحة، اكثر شيء، يمكن اكثر شيء يفيد ماينكرافت ال iron والخشب. فخلي نصعد ونخلي السطل مال المي. خلينا نخلي المي وين المزرعة؟ خلينا نخلي، لا هاي شنو؟ شباب طلعت ذبيت اوه الساحر. شباب اكثر وحش اكرهه الساحر، حتى اكرهه يعني اكثر من اندرمان، لان الساحر شنو شباب، يظل هو يلحق، ويعني بس يضربك من مالته هاي شايل هو مثل الطاسة من ال block. المهم يشمرها قبل دمك قبل ينقص، كله ينقص، يبقى لك يمكن قلب واحد، فلو تعيش لو تموت انت وحظك. فخلينا ناخذ بعد مي حتى نقدر نسوي المزرعة. وطبعا شباب هاي اول مرة بماينكرافت اشوف ارنب، حتى كتبالي هذا ارنب، اعتقد نزل بالتحديث الجديد السوني 4. وخلينا نخلي السطل له، خلينا نخلي السطل مال مي. وهاي السطلة نحتاج اعتقد بعد وحدة، لو يمكن بعد وحدة لو اثنين. فخلينا ناخذ، وهاي ثالثة. خلينا نصعد شوف. طبعا منطقتي كلش حلوة، يعني اي شي اريد كل شي متواجد بالمنطقة مالتي. فاذا اسوي هنا البيت اعتقد استفاد اكثر. يمكن هنا راح اسوي، احتاج يمكن بعد سطلة، إيه، احتاج خلي اخذ سطلة وحدة بقت. وهاي طبعا يمكن اخر سطلة اخذها، وحتى نبدي نسوي، وحتى نبدي نسوي المزرعة. اي طبعا هسه كافي، فخلنا نبدي. هاي لا، خليها نفلشها، خلي هنا بالنص حتى تصير متساوية. لا لا، خلينا نحفر الجو حتى يفوت الماي يقدر. بلوكا شنو؟ ايه المهم وشباب حفرنا الجو، ما بقى شي نكمل المزرعة. الحلقة هاي بس نسوي المزرعة، والحلقة الجاية ان شاء الله اذا اردتوني استمر بالسلسلة نفوت كهف او نسوي مغامرة ان شاء الله. يعني خلنا ناخذ بعد سطلة مي نخليها بالنص حتى يتساوى المي واحسن يصير شكله، او يعني احسن ينبت بساع مثلا زرع ذا اخليه. شباب هسه يمكن تقولوا لي الزرع وين هاي، يعني المبتدئين اللي ما يعرف شلون يحصل على زرع، وهاي موجود طبعا بالاشجار او اي شيء، وحتى موجود بالقاع يعني بالارض. هسه راح اشوفكم شلون. خلينا نحفر القاع حتى، وشباب طبعا تدوس L2 وهاي عسون 4 اعتقد، يعني عسون 4 تدوس L2 وتحول هيجي الهاي ال block مال الطين، وهيك تقدر تزرع. وشباب طبعا مثل ما قلت لكم هذا هاي النبات تقدرون هذا تقدرون منه تزرعون، وشنو تجيبون بيهم الحيوانات. هذا ما تقدر تاكله، لما يصير ما تقدر تاكله، تقدر تجلب الحيوانات وتسوي مزرعة حيوانات. حلو هاي الشغلة. وتقدر مثلا اكو شجرة تفاح او يعني يمكن جزر، واكو تفاح وجزر اعتقد، يعني اقدر ازرع جزر، اقدر ازرع هواي اشياء تقدر تزرع، وشغلة حلوة. هاي شباب طبعا وصلنا لنهاية حلقتنا، ان شاء الله تعجبكم، ولا تنس، وطبعا اذا تريدون تستمروا السلسلة مثل ما قلت لكم كتبوا لي بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والاشتراك. كان معكم محمود. Here we go.